اش بان لكم؟ ها اش بان لكم في المنتخب؟ ها الشوهه، شوهتونا، دعيناكم الله، شوهتونا ومرضتونا وحق الرب. خاسرين فلوسنا وخاسرين وقتنا نمشيو نتفرجوا في équipe ديال الزبل، حاشاكم، زباله زباله. خسرنا من عند فرقه، راه ماشي منتخب، فرقه ديال سان داونز. جنوب افريقيا كلها جاو من فرقه اللي غلبتها الوداد. كون جا الوداد كون ربحات جنوب افريقيا. اي بعدا نتحاسب انا مع واحد الحاجه، واحد الحاجه نتحاسب معاه بعدا انا، داك الركراكي اللي عينا ما نطبلو ليه، طبل طبل طبل، عينا ما نمسحو في الصورة ديالو. مدرب l'avocat، راس دابا راس مطيشه. البارح كتقول لهم نحن لا نمثل العرب، كنمثل المغرب، ودابا تسنى في القاسح. شوهتي راسك وشوهتينا معاك. انا والله كنا وقفوا اربعة المباريات بالله mais دارت هذا الاداء الكارثي، اسوأ مباراة في تاريخ المغرب في امم افريقيا هو هذا الماتش هذا، اسوأ ماتش شفتو في حياتي انا. مزراوي واش كيدير تما؟ كيباسي جنوب افريقيا، تقول لهم زيدوا دخلوا. الزلزولة كيجري تما ويدور ويخربق تما. الناصري غايب hors service. المرابطي كيرجع تما، جا في الاخر حمراء في الثاني. وناحي كتر على راسو بزاف بزاف، ما عيت كاع. راه كرة ماشي يبقى دريبلي والفنيات، راه كرة راه عقل كيفاش تدخل مربع العين، كيفاش عطي باش تماركي، وانت بغي ماركي بيلانتي. حكيمي حكيمي هضر معاك حكيمي، ديتك الله ودي في هذا النهار، مرضتيني وحق الرب ومرضتي المغاربة كاملين، حكومة وشعبا وملكا، مرضتينا كاملين. شبيتي عندنا ودي، شبيتي عندنا، خلاو دا شي واحد يشوت ضرب هاد السما. مالك على حالتك، مالك مخلوع بحال هاد مخلوع من سان داونز عباد الله. اداء كارثي، منتخب كارثي. واش هادو هما البدلاء اللي كاينين؟ علاش ما دخلتي عافية الله في الاخر؟ علاش ما تدخلوا من الاول؟ عفوا، ها قولها الرقراقي، علاش ما دخلتيش من عطية الله من الاول؟ علاش مدخلي انا مزراوي كيتكوكس تما وكان مصاب وشحال هو مريح، جيت تدخلوا اساسي في المباراة، تعطلوش واش هذاك ولا كفاك، واش ولا كفاك هذاك. شوهتونا شوهتونا ومرضتونا، ضيعتونا وقتنا، وكنا دايرين فيكم امان. كاس العالم بقى، شوف ما بقاش شي واحد يقول لي راه ربيع العالم، هذا المنتخب هذا ما يستاهلش ربيع العالم من الاخر. اسطورة مرضتونا بها، ربيع العالم ربيع العالم ربيع العالم. وقفنا مع الركراكي، حكم ظالم، لا ما ماشي معقول. في الاخر صدق هو قال لهم لا، انا لا نمثل العرب، انا ما كنمثلش العرب، انا كنمثل المغرب. بحال المغرب هو جاب امريكا اللاتينية، قوة التصريحات وقوه الهضرة المايعه وقد كثرت التزقزيق والتقوقيز، لا كره لا والو. الزلزول اش كيدير تما؟ الزلزول اش كيدير تما؟ كيباسيو في الاخر كيطيح. اشنو املاح، اش دار املاح تما اليوم؟ لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. واش الجهة اليمين اللي خدامه، الجهة اليسرى ما خداماش؟ لاعبين مع فرقه هزيتو 2-0. انا نقول لكم واحد الحاجة، انا بغيت كلشي هادشي يتبدل، كاع هاد المنظومة تبدل من الركراكي لبونو. الله يعاون، جيبوا لنا محليين، بركة عليهم بركة عليهم بركة علينا، مرضنا. الركراكي الله يعاونك من الاخر، ما درتي فيها ما يتصلح. شواتينا مع الجيران، قلت لنا حنا نمثلوا العرب، درتي فضائح كبرى. على هذا الحساب داك الحكم اللي عطاوك راه ما ظلموكش. هادشي اللي بان لي دابا انا، وحنا وقفنا معاك باش تجي تخسر المباراة، في الاخر كدير الاداء الكارثي، لا كره لا والو، وناحية ما كيتسوق عليا وكيتبوزق عليا تما انا بحال هو اللي غالب 6-0. صافي ما كاين لا منتخب لا وز، والله اشبلنا ما بقاش نتفرج في منتخب مغربي مازال. صافي. شوهتونا صاحبي، الشوهه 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 الشوهه. كون لعبنا مع شي منتخب اللي هو بمنتخب وخسرنا، نقول ماشي فرقة سان داونز عباد الله. واخيرا هاد الفرقة خصها تبدل كاملة، من المدرب، الجهاز الفني، كلشي، الله يعاونهم. ما يبقى يقول شي واحد لا وكذا ماشي مشكل وخروج مشرف، ما كان لا خروج مشرف لا هم يحزنون. خروج كارثي، خروج مدمر. وبغيت هاد الفيديو هنا يوصل كاع الناس وكاع المسؤولين. شوهتوا البلاد المغرب، شوهتوا المغرب. كتعرف ان جنوب افريقيا واقفة واخده من المواقف، وديروا هاد الحالة الكارثيه، داخلين بلا روح بلا والو، كتلعبوا تما passe passe ودخل واجم و marquer، تمشي حتى المربع ما تطيح. الحكم دار معاكم le bien، عطاكم بيلانتي. واش قالت لي يا حكيمي؟ عطاكم 10 دقائق وكترجعوا تما.